بخير هانيين. اليوم ان شاء الله نقدم لكم glace. ال glace نقدموها كريم، يعني في les cornets بحال هادو. نحتاجو الى cornets بحال هادو، وممكن ايضا تخدموا تصايبهم في الدار، ماشي بحال هادو كما هكذا exactement، ولكن نقدروا نصايبوهم في الدار وحسن عاد، يعني يكونوا ألذ من هادو. نشاركهم معكم ان شاء الله. نحتاج ايضا الى كاس كبير ديال الحليب، حليب عادي. نحتاج الى ما بين معلقه الى 2 معالق ديال الكاكاو المر بدون سكر او non sucré. انا خليت لكم هنايا la boîte باش تعرفوه. الكاكاو ما بين معلقه وجوج معالق، يعني على حسب المذاق ديال الكاكاو، واش يكون مجهد اللي تبغيوه مجهد ولا ماشي مجهد، وعلى حسب النوع الكاكاو اللي عندكم. ايضا كاين اللي كيكون مجهد بزاف. نحتاج ايضا الى اصفر ديال جوج بيضات، 10 المعالق كبار ديال بودره الشونتي. يعني نحتاج الى معلقه كبيرة ديال الزبده، الى 5 ملاعق ديال السكر او حسب الذوق. السكر ضروري خص يكون، la glace ضروري غادي يكون حلو. عندي هنايا ايضا جوج ساشيات ديال السكر vanille. احسن حاجة الى عندكم vanille سائل، يعني الى عندكم سائل احسن. انا ما حاضرش عندي، تقضى ليا عندي هذا سكر، donc غادي نستعمل هذا. نحتاج ايضا الى ضراب كهربائي، وهذا المشبك يعني او الضراب اليدوي بحال هذا حتى هو نحتاجوه. صافي، هادشي اللي كاين وندوزو للوصفه. اذا كناخذوا كاسرول، كنشعلو غاز، النار تكون خفيفه، ما تكونش مجهده بزاف. voilà، كناخذوا كاسرول، كنديرو فيها الحليب ديالنا، كاس ديال الحليب، كاس ديال الحليب. كنديرو السكر هذا، كنديرو vanille. الا عندكم vanille سائل غيكون احسن. جوج ديال الاصفر البيض، معلقه ديال الزبده، وكنبديو نحركو. كنحركو دغيا ونحركو مزيان، يعني بزربه، باش داك الصفر ديال البيض ما غاديش يطيب لنا. ونبقاو غاديين هكذا حتى يعقدنا هاد الحليب الخليط. كما كتشوفوا معايا بدا يغلي، خليوه حتى يغلي بزاف شوية، وكان واحد شوية هكذا صافي ونحيدو. يعني الهدف يذوب السكر وتجانس هذيك الزبدة مع السكر والفانيليا اللي عندنا وهذاك اصفر البيض. صافي بحال هكذا نطفيو عليه، نفروه في اناء اخر باش، لانه هذا كيشد الحرارة، باش يبرد لنا دغيا. نخليوه حتى يبرد مزيان ونوليو مع بعضياتنا نكملوا la glace ديالنا. غادي نحضر معكم الشوكولا. غادي نزيد لها بضع قطرات من الماء، بضع قطرات فقط، باش يولي عندنا بحال الكريمة هكذا، كريمة. نبرد الخليط ديالنا كيولي ثقيل بهاد la texture هادي، كيولي ثقيل بحال هكذا. تشوفوا كيولي ثقيل، خصو يبرد مزيان. انا درت شوية في ال congélateur، ماشي بزاف، ما خصوش يبرد بزاف حتى يجمد شوية وكان المهم، ولكن خصو يكون بارد مزيان. حتى هاد le bol درتو في في الثلاجة باش يبرد مزيان. كنضيف الكريم بودره الشونتيي بهذه الطريقة، كنضيفها كلها. كتشوفوا كيفاش طلعت معايا ان شاء الله. غادي نضربها واحد 5 دقائق ما كاملاش صافي، ونزيدو لها المكونات الاخرى، الشوكولا والملون. اذا صافي وصلنا لهذيك la texture اللي كنا باغيينها، la texture voilà هكا خصها. دابا غادي نقسم واحد شوية، غادي ندير له الشوكولا. هذا غنقسمو على جوج، غنخلي نص ابيض بنكهه الفانيلا، والنص الثاني غادي نضيف له الملون الاخضر ونكهه ال pistache. كنضيفو الشوكولا ديالنا اللي ضفنا لها شوية تاع الماء حتى ولات هكا كريميه. voilà هذا هو القوام ديالو، وصلنا له. كناخذ واحد الجزء اخر من هاد الشونتي، يعني كنقسم هذا البقية كنقسمها على النص باش نزيدها الملون الاخضر باش يعطيني شكل تاع ال pistache. كنزيدو شوية تاع الملون غذائي بطبيعة الحال، ضروري كنأكد ونعاود ملون غذائي. غادي ندير غير واحد شوية وغادي نشوف الا كان خاص غادي نزيد ان شاء الله. ما كانش داك اللون الاخضر اللي بغيت انا، اخضر فاقع يعني. غنحاول نزيد شوية تاع الملون، شوية فقط، راس تاع الموس. انا نظن هاد الكمية تكون كافيه. دابا عطاني اللون اللي بغيتو. انا غنجيب بلاستيك غذائي، غادي نقسم هنايا 3 ديال الاجزاء بحال هكذا. باش غادي يسهل ليا غادي نديرهم في نفس poche à douille باش نديرهم في les cornets. بهذه الطريقة صافي، وكنجمعو هكذا. كنجي هنا واحد الجنب، واحد الجنب فقط، وكنقطع واحد، كنجي لهذا واحد الجنب هنايا وكنقطع هنا باش يخرج، باش كنديرو في ال poche واحد الجنب فقط. هذا خليه هكذا. bon ها هو تاع الشوكولا. نعاودو نفس الشيء مع تاع ال pistache ونتاع ال vanille. غندخلهم الثلاجة يبردوا واحد شويه، ماشي بزاف. Après ندوزو نديروهم في la poche ونعمرو بهم les cornets ديالنا. اذا كيف ما كتشوفوا، خديت هاد la poche هادي، درت لها غير هذا تاع الكندر ديال الحلوة بحال هكذا. هاد les poches هادو كنشريهم من كارفور، كتقدري تستعمليهم شحال من مره، ممكن فيها شي 10 ولا، يعني هادو كتغسليهم، lavables. درت هنايا هادوك ثلاثة الالوان بحال هكذا، هذيك الجهة اللي ما فيهاش بزاف، اللي ما خليتش بزاف تاع البلاستيك بحال هذا، تاع البلاستيك الغذائي، هي اللي درتها هنايا هكا، هي اللي درتها هنا، voilà. وهنايا درت هذيك الجهة باش ما يخرجليش، باش ما يتخلطش. صافي، ونعمر هادو les cornets ديالي، نعمر هادو بحال هكذا. هادو شريتهم، ان شاء الله غنخدمهم معكم تاع منزليين في l'appareil تاع ال gaufre ان شاء الله. Voilà، هما هادو غنعمرهم، voilà، بهاد الطريقه. شوفوا ثلاثة الالوان ما شاء الله. يبغى يطيح. ثلاثة الالوان، pistache، chocolat و vanille، كيجي رائع، لا منظر ولا مذاق صراحه. نعمر واحد اخر. Voilà، رائع، الالوان الزاهيه. خليته في الثلاجة شوية حتى شد راسو مزيان. Voilà، voilà، هادو هما les cornets ديالنا، رائعين، ثلاثة الالوان. ممكن ديروا غير جوج الالوان، غير بيض و marron بال chocolat، façon chocolat يعني موجودة دائما في المنزل، ملون اخضر، ملون اصفر، ملون احمر، يعني تقدروا ديروا الالوان اللي بغيتو وايضا النكهة اللي بغيتو. كيجي زوين للوليدات ولا الكبار، علاش لا، صح حنا كيعجبونا الحال سخون والصهودات كتحليه يعني. هما هادو. هاد les sets هادو كنت شاركت معكم من مشتريات اكسيون بالعقيق، كما كتشوفوا بالعقيق، ها هو زوينين، كيجيو يعني ثقال، voilà، ومن تحت فيهم مغلفين. كنستغل الفرصة باش نوري لكم بعدا كي دايرين، لان اشتريتهم. غنعاود نحط لكم في صندوق الوصف مشتريات تاع اكسيون باش تشوفوهم ان شاء الله. Voilà، هما هادو les glaces ديالنا، بالصحة والراحه. ان شاء الله نصاوب لكم المرة الجاية les deux autres glaces، يعني الشكل الاخر نتاع les glaces. كن في رعاية الله والى الملتقى.